اذا صح او غلط. إيه؟ لك ما انا لما صار الحرب جيت قعدت عند صهري، okay؟ حلو. okay، هيدا صهري كل ما بفوت على المطبخ او كل ما بيشوفني بيطرقني على طيبة قلبي. عيب؟ صهرك جوز اختك؟ ايه. وين اختك؟ قال عم بمزح، قال بيقول عم بمزح، وانا ما تقبلتها مزح. قال عم بمزح. لك بدي يساوي لك بدي بالحمام، لك بدي لك انا بدي افهم هيدا الشيء غلط او صح؟ لا ما غلط، لا بالعكس، هو بالعكس انت ضيفته، لازم يعزك، يعزك من فوق ومن تحت. يا رامي يا رامي، ما انا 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 مفكرتها انه مزح، انا مفكرتها انه مزح، بس انه كل ما يشوفني طاق، كل ما يشوفني طاق، ما عم بفهم. يعني شلون اثار، شلون الضربة عم تجي؟ ممكن تقولي؟ يعني بكون قاعدة مثلا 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 عم بجلي، okay، واقفة عم بجلي، ما لاقي با هيك تقولي له انا هو بطلع هيك بلاقيه بصير عم يضحك انه عم ببقى اختي يعني هيك إيه، واختي حده، اختي حده بيضحكوا. نعم اختك قواده، بشرفي اختك مقورنه. لا بقول لها عم نمزح، بقول لها عم بمزح. طب ما انا قاعدة عنده مش عارفه. بالفعل هذا تقل دم، يعني ما يعني ليش هالمزح الثقيل هذا؟ طيب شي يوم هو عم بضربك على طيبتك، شي يوم افتري هيك خليه يضربك على طيبتك. ما انا عنده بالبيت، قاعدة عنده، الدنيا حرب، ما عارفه وين روح، كل الوقت عم يطرقني عليها، بطل فيني اقعد عليها. عن جد عن جد بتحكي عمال يضربه؟ لك ايه. لك ليساوي لك شيء بالليل؟ لا محترم، بيصلي. بصلي كمان؟ ايه بصلي يعني ما بقطع فرض؟ الله. لا محترم محترم بين العالم محترم. لما نكون بالسهرة لوحدنا، لما نكون بالسهرة لك إذا فتت على الحمام ما بلاقيه بابا. شو في؟ لا مزحة مو كويس، مزحة ثقيل. يعني بركي انت ارتعبتي سابق بسفر، شو نروح راجع بق عم برتعب، عم برتعب، عم تجي صفقة قوية. إيه قلت لي اليوم 20 صفقة. 20 صفقة؟ وليك قلت لي 20 صفقة وقاعدة عم بحكي معك موجوعة. وامتى تدخلي؟ يعني ليش هو عم بيعمل هلك الخرا هذا يعني؟ لك ما بعرف، لك مش قدرانة اقول له عيب. قلت له مرة انه خلص انه خفف مزح، قال لي يا ريما، وطرقني وحدة على بالله ما عم تمزح. نعم يا رامي ورمت، يا رامي ورمت، يا رامي. قول احكامك رامي. يلا بدنا نحلل لك مشكلتك هلا، خرا على الاحكام يعني السهرة. شو بدي اعمل؟ جوز اختك عم بضربك على طيبة قلبك راي جاي، هي مشكلة، هي لازم ندق لاهلك. لك اهلي متوفيين، امي وبيي متوفيين. ايه صحيح. طيب فرجيني شلون. قومي. ايه مشان اعرف انه اقول غلط ولا ما غلط. انا ماشي هيك. لا هي طخنة هيك كبيرة في حقنا، هي ما بنسكت عليها هيك. يعني هيك عم بضرب؟ ايه ايه. رجعي عيدي لشو؟ هيك بكون ماشي هيك هيك مثلا، ماشي هيك. لا اي والله ما معه حق، حدا بضرب الضيف؟ يعني حدا بضرب، انت ضيفته لازم يحترم نفسه، يعني انت ليش عم تقولي له ليش لازم تقولي له المزح؟ لا وبيضحك وبيضحك بيقول لي عم بمزح عم بمزح. اخو المنيوك نياله. يعني ما معه حق، يعني طاول. واختك وينها؟ بتقعد بتضحك معه، بتقول له انه شو صار يعني هلا، شو صار؟ هلا ما تقلبي يا غم، هلا ما تعملي قصة منا. نعم بده ينيك جماعي، هذا بده ينيك بيت حماه كلهم جماعي. نعم اللي يضربه ضرب، وانت لحالك انت وياها بالبيت؟ نحن ثلاث بنات جينا لهون لانه ما في مطرح تاني. يعني ما في غير انت انت بس عم بعمل معك هالحركه؟ لا ثلاثتنا وساكتين. قلت لك انا فهمان وعرفان، بدي ينيك بيت لحمه كله هذا نياله. ما بقصر اصلا، خليه ينيك بيت لحمه كله، ينيكهم كلهم واحد. يا رامي يا رامي هلا شو بعمل يا رامي، شو بعمل؟ ايش بدك تعملي؟